أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم. فيديو النهاردة هنشوف مع بعض شاشة فولت وأمبير عاملة شورت أو محترقة. أرسلها لي أحد الأصدقاء وقال لي إن شغلتها زي ما حضرتك قلت على 24 فولت. ليه الشاشة اتحرقت معاه على 24 فولت وإحنا كنا استخدمناها في الباور سبلاي اللي صممناه على 24 فولت، وعرفنا ازاي نخفض الجهد من ال 25 فولت ل 12 فولت علشان ما يكونش فيه اي خطورة على الشاشة. طيب صديقنا شغلها على 24 فولت واحترقت معاه. هنعرف مع بعض بعد الفاصل السبب. ما تنسوش دعمنا بلايك واشتراك في القناة لو اول مرة تتابعنا، وتفعيل زر الجرس عشان تتابع كل فيديوهاتنا الجديدة، ونلتقي بعد الفاصل. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة، حابب أعلن عن بدء مسابقة القناة بالشراكة مع شركة لامباترونكس والسحب. زي ما نوهنا في بوست سابق، كان الاختيار للجهاز المتميز ده يونيتي 136 سي بلس. الجهاز ده عملنا مراجعة ليه في فيديو، هسيب لكم الرابط في الوصف. وإن شاء الله شروط الدخول معانا في المسابقة هو الانتساب والاستمتاع بمميزات الانتساب للقناة على أي مستوى يناسبك، وعمل اوردر من شركة لامباترونكس بمبلغ 500 جنيه او اكتر. بتجمع كل القطع الالكترونية والادوات اللي لازماك، وبتاخد خصم من 5 ل 10% لانك مشترك معانا في المسابقة. فانت بتستفيد من الخصم ده في الاوردر بتاعك، وكمان ده بيدخلك في السحب على الجهاز ده، والانتساب هيخلي العدد يكون محدود، وان شاء الله تكسب معانا جايزتنا القيمة دي. نبدأ فيديو النهاردة. قلنا الشاشة دي محترقة، أرسلها لي أحد الأصدقاء شغلها على 24 فولت. أول سؤال سألته له: شغلتها على كام فولت؟ قال 24 فولت. إيه نوع المصدر؟ شاحن لابتوب ولا محول؟ قال لي محول 12012. طبعا ده خطأ كبير جدا، لأن دايما نقول إن المحولات جهدها غير ثابت وجهدها مش منظم. يعني بدون حمل ممكن يصل الجهد ل 35 فولت، مع الأحمال ممكن ينخفض ل 20 فولت. فطلبت منه يقيس الجهد اللي كان داخل على الشاشة بدون أي حمل، وفعلا قاسه ولقي الجهد 39 فولت. طبعا ده بسبب بعد البريدج ريكتفاير بنوصل مكثف، وعرفنا ان دايما بنضرب فيه 1.4 فولت عند تحويل الجهد الاي سي الى جهد دي سي، وبالتالي ال 24 فولت هنضربها في 1.4 هيخرج معانا في حدود ال 35 فولت. هو خرج معاه 39 فولت، طبعا ده بدون حمل. اذا عند تشغيل الشاشة على الجهد ده وبدون ما توصل احمال على الباور سبلاي، الجهد اللي هيكون داخل جهد عالي جدا، وبالتالي الريجوليتور مش هيتحمل فرق الجهد الكبير ده وهيضرب معاك. اول حاجة هنعملها هنشيل الكفر بتاع الشاشة علشان نقدر نقيس ونبدأ شغل في الشاشة. ده الفلتر وده الكفر ودي الشاشة جهد وتيار. زي ما حضراتكم شايفين 3 أطراف، طرفين باور وطرف قياس، في دايود ومنظم جهد. واضح ان منظم الجهد كان عليه تحميل واعتقد منفجر من هنا، واوبريشن امبليفاير او مقارن ال ام 358، واي سي كنترول، وبعض المقاومات. وطبعا هنا في مقاومة لمعايرة الجهد ومقاومة لمعايرة التيار. طيب أول حاجة هنعملها هنجيب المولتميتر وعلى وضع الصافرة زي ما حضراتكم شايفين هنا، الطرف الأول الموجب، الطرف التاني السالب، الطرف التالت التست. هنضع موجب المولتميتر لأن هنا في دايود، وهنتتبع المسار الموجب داخل على الدايود. طيب نقيس الدايود. قراءة منخفضة، ولكن هنشوف في الاتجاه العكسي مفيش قراءة، إذا مبدئيا الدايود سليم. طيب من بعد الدايود هنشوف الطرف الموجب، وضع الصافرة، ومن بعد الدايود أو الطرف التاني من الدايود هنا في قراءة منخفضة.
هنا صفر، اذا ده الانبوت اللي واخد من الدايود. الطرف الثالث قراءة منخفضة، اذا ده الاوت بوت. طيب ازاي نعرف الاوت بوت من الارضي؟ هنقيس الطرف الارضي اهو، وهنقيس هنا اعطى صفر تقريبا. الطرف التاني في قراءة، اذا الطرف ده من منظم الجهد هو الارضي، والطرف التاني هو الانبوت. وقاري معانا شورت او مقاومة منخفضة 39 اوم. طيب الطرف التالت الاوت بوت عامل شورت مع الارضي. اذا عشان نحدد ايه اللي تالف بالظبط، منظم الجهد ولا المقارن ولا اي سي الكنترول، لازم نشيل القطعة اللي شاكين ان هي عاملة شورت وهي منظم الجهد. هنشيل منظم الجهد، لو هو فقط اللي ضارب ممكن نغيره، وكذلك المقارن ممكن برضو نغيره، ولكن اي سي الكنترول تمنه لو لقيناه ممكن يكون بتمن الشاشة. فطبعا لو الاي سي تالف هنعتبر الشاشة ملهاش حل. مبدئيا هنشيل منظم الجهد ونشوف. شلنا منظم الجهد، وتعالوا مع بعض نقيس ونشوف. هنشوف هنا المكثف اللي بعد منظم الجهد في مقاومة منخفضة. هنقيس المقاومة زي ما حضراتكم شايفين، مقاومة صفر، إذا في شورت برضو بعد منظم الجهد. مكثف تاني سليم. طيب أنا مبدئيا هنزيل المكثف الكبير ده ونشوف مع بعض هل الشورت هيتشال ولا لا. شلنا المكثف، هنشوف مع بعض الشورت اتشال ولا لا. الشورت موجود، اذا المشكله في الاوبريشن امبليفاير، ولكن برضو علشان نتاكد هنشيل المكثف التاني الصغير. شلنا المكثف التاني، تعالوا نشوف مع بعض. برضو الشورت مازال موجود، اذا غالبا الشورت ده موجود على المقارن. انا مش موجود عندي مقارن اس ام دي، ولكن هنشيله عشان نتاكد من مكان الشورت بالتحديد. شلنا المقارن، تأكد من اطراف الاي سي الاسدير مفيش اي حاجه لامسه للتانيه. وتعالوا نشوف مع بعض هل الشورت اتشال ولا لا. مازال الشورت برضو آخر خطوة للتأكد من مكان الشورت هو وضع فلكس وتوصيل جهد منخفض بتيار عالي بالظبط زي الشورت كيلر. وهنشوف القطعة اللي هتسخن معانا هتكون هي سبب الشورت وهي اللي بيمر فيها تيار عالي. تعالوا مع بعض نجرب. فهنضع بعض الفلكس على الاي سي وعلى المقاومات، والمكان اللي هيحصل فيه انصهار للفلكس
هيكون هو اللي موجود في الشورت بالشكل ده. ظابطين الباور سبلاي على 2 فولت وتيار عالي زي ما حضراتكم شايفين 2 فولت. هنوصل مع موجب وسالب المكثف بعد المنظم الجهد، ونلاحظ انصهار الفلكس على أي قطعة بالتحديد. ملاحظين حضراتكم الانصهار في اي سي الكنترول زي ما حضراتكم شايفين. وزي ما قلنا الاي سي ده مش متوفر، ولو موجود بيكون سعره بسعر الشاشة بالكامل، فكده للأسف الشاشة دي ملهاش إصلاح. أتمنى نكون استفدنا حاجة جديدة في فيديو النهاردة، حتى لو القطعة ما تصلحتش، ولكن نكون استفدنا حاجة جديدة. وما تنسوش دعمنا بلايك واشتراك في القناة، ويا ريت التفاعل مع المسابقة، وإن شاء الله يكون ليك نصيب في الجايزة. ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. سلام.